مساكم الله بالخير أعزائي المتابعين. صلوا معانا على النبي ونعطيكم فكرة حلوة، ابتكار، اختراع جديد هين وسهل وأي واحد يقدر يسويه. اختراع اللي هو سقيا النحل والطيور والحيوانات الضالة تأخذون فيها أجر، كل كبد رطبة فيها أجر. شفت المدفع هذا؟ المدفع مال عزكم الله الحمامات المرحاض العربي، ومع لوح 8 ملي. بس انتبهت بهالطريقة هذه، مسمار هني مو مسمار، برغي، وهني برغي مصاب الثاني، وتاخذه وتحطه. جيب الماي تحطه في كل مكان فيه ماء فيه ظل، يكون تجي الحيوانات وتقط هذا فوقه تقلب قلب. المطارة هذه موجودة متوفرة في كل شارع، تلقى طايحة مالت البطة والصحة. هذا الماي يبقى هني ما يطلع برا المدفع. واللي عنده نحل يقط له الخيشة هذه فيه عشان يطب النحل ما يغرق يطلع برا. وهذه من لكم هدية، وما نبي منكم إلا شيء واحد، تدعوا لنا بظهر الغيب. والسلام عليكم ورحمة الله. سهلة وخفيفة وبسيطة، وبداية الصيف. اخذ الأجر من اليوم لآخر شهر 10. السلام عليكم.